كان رحمه الله كان استاذا بكل معنى الكلمه. كان كيقول لي راه ما يمكنش نعطيك انا 20 على 20، لان الا قلت لك 20 على 20 راه رجعتي انت هو، يعني ما كاينش شي واحد اللي اكثر منك. كيقول لي راه نعطيك 17، نعطيك 18، نعطيك 19، 20 راه ما نعطيها لك شيء. فدرست على يديهم. مشى المسار هكا، غير هو في المسار الثانوي ديالي ولا الاعدادي غادي نبدا في كل سنه، يعني كندير معرض في قلب المؤسسه. فكنت معروف بان الوحيد في قلب المؤسسه اللي كنعرض الاعمال ديالي. كنت معروف عند الاساتذه وعند التلاميذ واصدقاء ديالي، سواء اللي قراو معايا ولا اللي ما قراوش معايا كانوا كيحضروا لافتتاح المعرض، لان كانوا كيعطوني قاعه كبرى في قلب المؤسسه. درست الاعدادي والثانوي بثانويات يعقوب المنصور بالرباط، وهي حتى هي ثانويه كان كيدرس فيها غير كانوا اساتذه اجانب فرنسيين، اكثريه كانوا فرنسيين يومها. فدرست وبقيت غادي على ذاك المسار. واحد الوقيته غادي الوالد ديالي غادي يبدا يزعمني انني يبدا هو يخدم لوجه ديال لي بورتري اللي كيصاوب هو، وانا غادي ندخل نبدا نصاوب اللباس. كيقول لي انت شوف، انت صاوب لي غير الكرافطه وصاوب لي اللباس ديالو. كنصاوب اللباس وكنصاوب الكرافات. وحاجه اخرى غادي نقول ان حتى في الاساتذه اللي قراوني في المعهد الوطني للفنون الجميله، لما التحقت بها ودوزت الكونكور ديالها وتم قبولي، كانت واحد الملاحظه قويه من استاذ السردو رحمه الله يطول عمره. السردو اللي كان كيقرينا ماده ديال الباستيل. فلما التحقت به اول ما غادي يلاحظ هو غادي يلاحظ اتقاني لهاد الماده اللي هي ماشي ماده سهله، هي صعيبه بزاف. علاش صعيبه؟ لان ماده لا تقبل ان يعني نخدم بها، وقع غلط نقول غادي نقبط ممسحه وغادي نمسح ونعاود ثاني، الا قصت الممسحه مشى العمل ككل. خاص قبل ما دير اي حاجه تعرف شنو غادي دير، عاد تنزل، عاد يمكن لك تخدم بالالوان ديالها. وهما على صعيد العالم معروفين، يعني الناس اللي كيخدموا بالباستيل على صعيد العالم معروفين على رؤوس الاصابع، يعني قليلين لان الصعوبه ديالها بحال ماده لاكواغيل كذلك، حتى هي ماده صعيبه لان واللي كيتقنوها اكثريه العيالات، لان داك الشفافيه ديال الالوان ديالها وداك الطريقه ديال الاشتغال بها، فالعيالات كيعطيو اكثر من الرجال في هذا. وهنا غادي نحيي جوج ديال الاسماء عندنا في المغرب اللي كنفتخروا بهم في ماده ديال لاكواغيل. كاين عبد الفتاح قرمان، ومن هنا كنوجه له التحيه، صديق عزيز وغالي، فنان كبير بمستوى عالي عالمي، يتقن هذه الماده هذه. كاين صديقي البوحمادي تا هو كيعيش في الولايات المتحده الامريكيه، كيجي للمغرب ولكن استقر منذ سنوات عده بالولايات المتحده الامريكيه، وهو يتقن هاد الماده اللي هي لاكواغيل. واحد العدد الناس يشتغلوا بها، واحد العدد، لكن كنهضروا حنا على النجوميه، يعني كيبان لك بان الخدمه ديالو كتكون ممتازه، كتكون على الصعيد يعني الاعتراف العالمي بهذا العمل. فكنت في المؤسسه كندير معارض تقريبا كل سنه. في السنه الرابعه في كاتخياماني الاعدادي، السنه الرابعه اعدادي، ما عرفتش شنو كيعيطوا لها دابا، خلطوا هادشي ديال التعليم. غادي بغيت نجتاز واحد الامتحان الالتحاق بالمعهد ديال الفنون. في قلب المؤسسه انجزت ذاك الامتحان، لكن ما كاين لا التحاق لا والو، ما كان لا التحاق لا والو. اسمحوا لي نحيد الصوت. فكان دوزت الوحيد اللي دوزت في قلب المؤسسه اللي فيها واحد العدد ديال التلاميذ، دوزت هاد الامتحان. لكن الى يومنا هذا ما كنعرفش، انا ما جاوبوني لا واش نجحت ولا ما نجحتش ولا والو. من بعد غادي نكمل المسار ديالي الدراسي. واحد الوقيته الوالد غادي يرجع يعطيني نبدا ندير معاه لي بورتري.
فلي بورتري بديتهم مع الوالد رحمه الله وانا باقي في المرحله الثانويه، غادي نبدا نرسم الوجوه معاه، وغادي يبدا يكلفني باش نرسم الوجوه وتحت الارشادات ديالو، وتحت يعني الوالد رحمه الله وراني شي حاجات ما شوف ما شديتها لا في معاهد لا خارج المغرب ولا داخل المغرب. كانت الملاحظات ديالو قوية جدا، وكان له تأثير عليا بواحد الشكل خطير، وأنا غادي أستحضره كل يوم، والله أستحضره سواء وأنا أرسم وأنا جالس وأنا واقف إلا وأستحضره رحمه الله. كانت عنده مقولات كثيرة. كان كيقول لي رحمه الله، من الاشياء اللي كان كيقول لي لما غادي نتخرج من المعهد كنت كنرسم مباشر حدا الناس، كنرسم لي بورتري، كيجلسوا الناس كنرسمهم. فكان بعض المرات كيكونوا المره كيدوزوا ولا شي حاجه وكيبداو يقدموا لي ملاحظات، كيبدا يقول لي شوف راه يمكن راه المنخار درتي هكا، العين درتي ها. فالوالد كان كيتدخل في هذه المرحله هذه وكيقول لي شوف، مهما وجه لك بنادم مثلا شي ملاحظه الا خذها، ما تقولش لا انا دارس، انا لا صافي انا تنعرف، هذا راه ما تيعرفش. لا بالعكس، قال لي بعض المرات الملاحظات اللي كتجي من هذاك الانسان اللي دايز واخا هو لا علم له لا بالفن لا والو، قال لي دائما ديرها في الاعتبار ديالك ودير في الحسبان ديالك ان داك الملاحظه تقدر تفيدك، فدير بحسابها. ملي يقول لك بنادم شي حاجه راجع شوف، ما يمكنش هو غادي يكون شاف داك الشيء، علاش شاف. قال لي دائما وضع التساؤلات ديالك علاش اللي كانت هذه الملاحظه وهذا، وحاول باش يمكن لك تزيد القدام. كيقول لي دائما رحمه الله خاص راسك يكون صغير، اللي هضر معاك قول له ايه نعم سيدي وسمع له وحاول تطبق وخذ داكشي اللي غادي تاخذ منه، وحاجه اللي ما بغيتيها شي خلاص راه ما غاديش ديها فيها. فكانت هذه هي من التوجيهات ديال الوالد الله يرحمه. كان كيقول لي كثيرا ما كيقول لي شوف، عز الحاجه تعزك، دل الحاجه راه تدلك. كان رحمه الله كيقول لي شوف، راه الفنان اخلاق وتعامل، وكيقول لي شوف التعامل اهم حاجه، لان كيقول لي شوف الا مشيتي حتى التزمتي مع اي واحد التزمتي معاه بوقت وتوقيت، لازم تكون في ذاك التوقيت. فما يمكنش، لا قال لي انا راه ما نسمحلكش انك انت دير مع ناس ويتموا جايين عندك باش ياخذوا عمل ولا ياخذوا بورتري ولا هذا، وفي الاخير غادي تقول لهم راه سمحوا لي راه ما نجزتوش وراه وقعات لي كيقول لي خذ الوقت ديالك الكافي، لكن في التوقيت كنعرف غير التوقيت توجد فيه العمل. الناس والحمد لله من 92 الى يومنا هذا والله لم اخلف موعدا مع احد، والله ويشهد انني ما خلفت موعد الا يعني ما عمرها وقعت لي. غادي توقع لي، ماشي غادي توقع لي، ولكن لما غادي يكلفني السيد وزير الثقافه بانجاز بورتري ديال اعوذ بالله مولاي مشات لي السميه، النسيان كنعطيه 10 ديال اللي صوب النشيد الوطني اللي غادي يكلفني به السيد الوزير. غادي يوقع هو انه واحد الخال ديالي غادي يتعرض لواحد الوعكه صحيه، وغادي نسافر لطنجه، ومن بعد انا مكلف وكنت عطي السيد الوزير قال لي بان راه غادي الحفل خاصنا قبل الحفل يكون منجز. فلما سافرت انا لطنجه كنلقى الخال ديالي يعني في حاله حرجه، فبقيت معاه واحد المده، والوقت يقترب ديال المده اللي داير. فاتصلت بالديوان ديال السيد الوزير وطلبت منهم يعني يشوفوا فنان اخر اللي يدير، لان الالتزام ديالي راه ما نقدرش نلتزم معاهم، وهذا الشيء راه قبل المده
اللي غادي تقترب ديال الحفل، يعني ماشي حتى لاخر لحظه عاد غادي نقول له هذا الشيء. فغادي السيد الوزير غادي يخبر مدير الديوان ديالو، يقول له شوف البورتري ان شاء الله غادي ينجزوا لنا الفنان محمد بن عبد الله، وغادي حنا غادي نمشيو على الموعد، هو اللي يحدد لنا الموعد، ما يسالي مع الخال ديالو يحدد لنا موعد وعليه غادي نبنيو الحفل. فجزاه الله الف خير. ما غاديش نسالو هذا لان فرحني من الداخل صراحة، لأن بقيت مع الخال ديالي لحتى وفاته المنية، وحضرت 3 أيام وعاد غادي نجي الرباط وعاد غادي ننجز البورتري. فغادي ندوز البكالوريا. من بعد ما غادي ندوز البكالوريا غادي تكون محطات ديال التوقف، غادي نمشي للسعوديه، من بعد من السعوديه غادي نرجع للمغرب وغادي ندوز واحد السنه. من بعد غادي نتسجل بكليه الحقوق بالرباط وغادي ندوز فيها سنه كامله. وكانوا الاساتذه ديالي كلهم تيقولوا لي يا بن عبد الله راه انت فنان وستبدع في هذا الفن ديالك، انت ماشي ديال الحقوق، انت ماشي ديال هذا. فكان من الاشياء الجميله انهم شجعوني انني نقدم المعهد الوطني للفنون الجميله بتطوان. بالفعل كان داك الشيء. لكن قبل من هذه المحطه هذه انا رانا كنت كنشارك في مهرجانات دوليه، ولو انني غير دارس، لان حيت دابا واحد العدد الناس ما كيعرفوش انني درت بورتريهات قبل الدراسه. يعني كنت اوتوديداكت، درت بورتريهات بدون دراسه، وثم غادي نشارك في مهرجانات دوليه، وكان من بينهم مهرجان الدولي ديال اصيله شاركت فيه 2 مرات. شاركت فيه وانا باقي ما التحقتش شيء بالمعهد الوطني للفنون الجميله. وفي مهرجان اصيله غادي نلتقي بالسي عبد الكريم الوزاني اللي كان مديرا للمعهد الوطني للفنون الجميله بتطوان، وغادي غادي نلتقي كذلك في هذا المهرجان هذا باستاذي الجميل سي عبد السلام النوار اللي درسني الرسم، وغادي نتلاقى باستاذي اللي غادي يدرسني حتى هو تاريخ الفن، وغادي يدرسني فن الديكور بوعبيد بوزيد. هادو اساتذه اللي تلاقيت بهم في مهرجان اصيله، وكان واحد اللقاء جميل معهم، وكنا كنجلسوا نتغداو جميع، كنتعشاو جميع، نتنقل جميعا، وصارت واحد الصداقه بيناتنا. لكن تما غادي نخبرهم انني غادي نقدم المعهد الوطني للفنون الجميله. فكما قلت في حفل تكريم استاذي بوعبيد بوزيد، قلت لهم راه واخا استاذ بوعبيد بوزيد استاذي على راسي وعينيا وكل شيء، كان عقل يومها في مهرجان اصيله قال لي شوف، وحنا كنعقل وحنا كنتغداو على الطاوله ديال الاكل في المهرجان. قال لي شوف الصداقه ديالنا راه حنا اصدقاء هنا، لكن راه ملي غادي تجي للمعهد غادي تعري على كتافك وغادي تبين القدرات ديالك، لان راه كيجي المغرب كامل كيجي لتما، الا ما تكونش مولايا وسيدي راه ما تعولش على شي حد، راه غادي تعول عليه ولا. فقلت له انا الحمد لله راه ما نعول على حتى شي حد، استاذي رانا درت معارض فرديه، درت معرض فردي في اكادير، درت معرض في الرابطه الفرنسيه هنا بالرباط، وكان معرض ناجح حضروا له واحد العدد الناس، وكان عقل فيليب دوريان كان داك الساعه يعني عجبو الحال، وقدم لي واحد الرساله ديال الشكر والتشجيع من بعد داك المعرض. وشنو اللي غادي يوقع في داك المعرض بالضبط هذا اللي قبل الالتحاق ديالي بالمعهد، هو انه غادي يجي المليحي، سي محمد المليحي الفنان الكبير ديالنا، واللي كان هو داك الساعه مديريه الفنون بوزاره الثقافه ايام بن عيسى، محمد بن عيسى اللي كان وزيرا للثقافه انذاك. وغادي يعني في ذاك المعرض غادي يتكتب واحد المقال، غادي تجي عندي الجريده لو ماتان، وغادي نكتب بان خاصنا
خاصنا زعما اللي يشجعنا على الفن هنا في المغرب، وخاصنا. وكان من جمله المتمنيات ديالي قلت لهم انني كنتمنى انني نلتحق بالمعهد الوطني للفنون الجميله بتطوان وندرس فيه. بالفعل عيط لي سي محمد المليحي، ارسل لي واحد المرسول وقال لي ضروري تجي لعندو المديريه بوزاره الثقافه، انذاك كانت المديريه تابعه لوزاره الثقافه. فجيت لعندو ودخلت لعندو، استقبلني بكل طيبوبه، قال لي شنو تبارك الله عليك، شنو كترسم هادشي، ولكن راه عندي ملاحظات. بدا كيلاحظ لي على اللوحات ديالي، وبالفعل كانت ملاحظاته قيمه، وكانت في المستوى ديال الملاحظات ديال فنان كبير كمحمد المليحي. بدا كيقول لي ها انت شوف اللوحات ديالك، الا خبطنا غير هذا الطرف هذاك برناه غادي يرجع كيعطينا لوحه، فانت اشتغل على هذا المستوى هذا، وراه غادي ان شاء الله غادي يكون لك صيت ويكون لك هذا. فقلت له غادي ان شاء الله غادي ندوز الامتحان ديال المعهد الوطني للفنون الجميله. فقال لي ان شاء الله بالتوفيق، ان شاء الله كنتمنى انك تدوز الامتحان وانك توفق فيه، وان يكون عندك مسار فني طويل في الميدان. غادي نلتحق، غادي ندير امتحان ديال المعهد الوطني للفنون الجميله. داك الساعه داك اليوم اللي غادي نمشي فيه غادي يكونوا فيه واحد العدد ديال المغرب تقريبا كامل جاي، اللي جاي من الرباط، مراكش، سيدي إفني، اسفي، واحد العدد طنجة، تطوان، واحد العدد ديال الناس اللي غادي يشاركوا. فالحمد لله دخلت المباراة وانا يعني بكامل الثقة، الصراحة هي اللي دخلت بكامل الثقة، وفوق الثقة اني داير شوف اللي دارها الله عز وجل هي اللي غادي تكون، ولي يومنا هذا كنقول اللي دارها الله هي اللي غادي تكون. يعني تيسرات الامور مرحبا، ما تيسراتش قدر الله وما شاء فعل. يعني ما عندنا ما نديروا، هذا الشيء اللي عطى الله. المهم اننا نحن نسعى، والكمال على الله عز وجل. ما يمكنش الانسان غادي ندخلوا في حكم الله ونبداو نقولوا لا خاص، لا انا درت وكان خاص، لا نديروا، والكمال على الله عز وجل. اللي بغاها لك الله توصل لها راه غادي توصل لها، واللي ما بغاكش الله توصل لها راه ما غاديش توصل لها، ولكن راه غادي يكون لها اسباب وغادي يكون لها دوافع، وغيكون لها يمكن تكتشفها مع الايام، مع السنين اللي غادي تجي، تكتشف ان والله الا كان فيها خير. صافي دوزت الامتحان، دخلت للمعهد. كان من بين السنة تقريبا يمكن الأولى ديالي دار واحد المهرجان دولي كبير، كان المهرجان الدولي الأول للفنون التشكيلية. وهنا وهذه الكلمة راه قلتها في تكريم أستاذي أديب السلاوي، الله يطول عمره والله يخليه لنا بركة. قلتها له، دار واحد المهرجان كبير بمواصفات دولية بمستوى عالي في التنظيم. يعني الاوتيلات ديال طنجة كلهم كانوا تقريبا محجوزين، المعاهد الفندقيه، المعهد الفندقي كان محجوز حتى هو، وكان يلاه فتح الابواب ديالو، يعني باقي البنايه جديده بكل شيء ديالها. وكان كيجمع اللوحات من المغرب كامل كيساهم فيها، زياده على الناس اللي غادي يجيو من خارج ارض الوطن. فتقدمت له قلت له راه بغيت نشارك سيدي محمد. داك الساعه ما كنعرفوش، كنعرفوا لا كاتب ولا حتى حاجه، الصراحه هي ديك الساعه كنعرفوا غير واحد غادي ينظم مهرجان دولي للفنون التشكيليه. من بعد هذا نعرف بانه اديب وكاتب وناقد، وما شاء الله ما شاء الله، الله يطول لنا في عمره. ومن هنا كنوجه له التحيه، لا اللي هو ولا الزوجه ديالو لا زينب. فقال لي جيب لي اللوحات ديالك، جبتهم له، قال لي صافي غادي نهزهم غادي نديوهم لطنجة. طلعت لعندو الاكدال، سلمت له اللوحات ومشى. وكانت المشاركه ديالي، وكانت يلا السنه الاولى ديالي في هذا في المعهد الوطني للفنون الجميله بتطوان. ومن بعد في ذاك السنه غادي يعطوني منسق المدرسه الوطنيه للفنون الجميله. كان عطاها ليا السي عبد الكريم الوزاني، الله يطول عمره. هذا السي عبد الكريم الوزاني واخا غادي نبقى نتحدث عليه، اللي دار معايا الشيء الكثير الكثير الكثير. ولد عائله كبيره وفنان بمقاييس عالميه، فنان الانسان.
قبل كل شيء. والله فنان انسان، وماشي غير السي عبد الكريم، ولكن شوف الاساتذه اللي درسونا كلهم في تطوان، والله لم نكن نشعر اننا نتعامل مع اساتذه بقدر ما كنا نشعر اننا نتعامل مع اصدقاء لنا، اخوه لنا. ما كانوش كيبينوا لنا بان لا هما راه شي حاجه كبيره وانتم راه باقيين عير، بالعكس كانوا كل شيء كيقدموه لنا بحب. الاستاذ بوزيد، الاستاذ النوار، الاستاذ الخزناجي، السوردو، واحد العدد، ويسمحوا لي الاساتذه الاخرين اللي ما ذكرتهمش. الاستاذ الناصري رحمه الله اللي كان استاذي في النحت، كان استاذا هو بمعايير عالميه رحمه الله، الله يرحمه ويوسع عليه. واحد العدد، السي عبد السلام النوار كذلك كان الاستاذ ديالي في السنه الاولى في الرسم، فكانوا كيعطيونا كل شيء بحب. غادي نبدا كندرس، وفي نفس الوقت غادي نشارك في مهرجانات دوليه على صعيد المهرجان الدولي ديال البحر الابيض المتوسط، شاركت فيه. غادي نشارك في الماراثون الاول للفنون التشكيليه، وكان يومها كان عقل، كان عندنا كان واحد اليوم ما غاديش يتنسى من الذاكره، لان كان باشراف ديال السي عبد الكريم الوزاني اللي كان استاذ وكان مديرا للمعهد الوطني للفنون الجميله. فقرر انه يدير واحد الماراثون، وكانت سابقه، اعتقد انها سابقه، ما كنظنش ان شي حد سبق هذه العمليه هذه. غادي يقرر انه نديروا 24 ساعه ديال الاشتغال بدون انقطاع. التلاميذ بجميع المستويات ديال المعهد، سواء المستوى الاول ولا الثاني ولا المهم، كلهم يشاركوا في هذا الماراثون 24 ساعه. غادي نبداو في 8 الصباح وغادي نساليو في 8 الصباح ديال غدا بدون انقطاع. فكانت هذا الماراثون حتى هو كان جميلا. حطمت فيه رقم قياسي، لان بقيت كنشتغل وكان عقل. يومها عيط لي سي عبد الكريم الوزاني وعندي واحد العمل موقع من طرفي ومن طرفه، لان كان جا وقف ولقاني حاط واحد الاعمال كثيره حاطها في الارض. قال لي ما شاء الله هادشي. قلت له هادشي يا استاذ باقي، قلت له راه دابا يلاه الساعه 9 الليل هذه راه باقي خصني، وبقيت كنشتغل. فجا ولقاني في واحد العمل ويقول لي بلاتي هز معايا حتى هو ورشم حتى هو، وانا نقول له استاذ شوف دابا نتايا شاركتي معايا في هذا العمل، ودير لي التوقيع ديالك، ودار لي التوقيع ديالو، وهذا من الاعمال التي اعتز بها واحافظ عليها وساحافظ عليها ان شاء الله. دار التوقيع ديالو ودرت التوقيع ديالي في هذا الماراثون. في 4 الصباح غادي يجي مورايا السي عبد الكريم الوزاني ويدخلني عنده للبيرو باش علاش؟ لان كاين نقل مباشر عبر اذاعه طنجه. كانت اذاعه طنجه كتقبض 12 الليل الى حتى الصباح، وغادي يقول لهم بان الوحيد هاد التلميذ الوحيد او الطالب الوحيد اللي كل الطلبه لما فرقنا عليهم الماكله كلهم توقفوا في الساعه ديال الاكل ديالهم. الطالب الوحيد اللي 4 الصباح الاكل ديالو باقي ها هو امامي كنشوفه، وهو بدون انقطاع خدام. وكانت واحد الليله جميله جدا. شاركت في واحد المعرض ديال الهلال الاحمر المغربي، وراه لحد الان العمل ديالي باقي في قلب الهلال الاحمر المغربي ديال تطوان. كانت جات لاله مريم اعتقد هي اللي كانت افتتحات ذاك المعرض، وكان العمل ديالي اللي صوبته كل شيء ابدع بطريقه او باخرى، يعني الطلبه اللي كانوا معايا، الا انني انايا غادي نرسم واحد اللوحه ديال الا شتيها غادي تقول ما يمكنش هذا غادي يكون طالب اللي صوبها، غادي تقول هذا ولد لا يتجاوز، يعني يا اما طفل لا يتجاوز العمر ديالو 5 سنوات حتى 7 سنوات. فصوبت لوحه كبيره، ولكن الرسومات اللي فيها هي ديال طفل صغير اللي مصوبها.
وكان جملة الشيء ان لاله مريم قالت لهم هاد اللوحه شكون اللي صاوبها، قالوا لها راه هذا طالب فنان هذا. قلت لهم هي هاد اللوحه هذه كيبان لي ديال ولد صغير صاوبها. فكانت من جمله الاشياء اللي غادي نشرح لهم كيفاش باش طلع هذا العمل. قلت لهم يمكن الناس ما كتعرفش هذه القضيه، يمكن ما قلتها لكمش في الاول، هو انني اعصر يعني كنرسم باليد اليسريه بلا علاقه لي باليد اليمنى. حاولت وحاولت لكن دون جدوى، فدابا كنرسم باليد اليسريه. فقلت لها كنرسم باليد اليسريه، لكن انا في هذا العمل هذا باش نتعمد ان يبان فيه ذاك الحركه ديال الدراري الصغار، انايا غادي نرسم باليد اليمنى. فرسمتها باليد اليمنى مع شويه ديال البحث على كيفاش كيرسموا الوليدات الصغيورين وهذا. فتوفقت يمكن قدر ما استطعت باش نكون العمل بحال شي وليد صغير. والعمل راه لحد الان باقي بالهلال الاحمر المغربي ديال تطوان في تطوان. بديت كنشارك في هذا. غادي تجي السنه تقريبا يمكن السنه الاخيره غادي دير وزاره الثقافه انها خاصها واحد لافيش، واحد الملصق غادي يدار. كان يومها الحسن الثاني دار المناظره، كنطلب بالمناظره الوطنيه الاولى للمسرح الاحترافي. كانت دارت واحد الجلسه كنشارك فيها عبد القادر البدوي اعتقد وهذا. المهم ان الحسن الثاني رحمه الله الملك جمعهم في القصر الملكي وهذا، وغادي يخرج معاهم بواحد الطريقه انهم يقول لهم دار واحد المناظره تحت الاشراف ديال القصر وهذا، ودابا خاصهم يديروا لافيش. فدرت بحال شكل مسابقه في قلب المعهد الوطني للفنون الجميله، وكنت درت انايا لافيش. ومني درت لافيش كان شافها المدير سي عبد الكريم، الله يطول عمره، وقال لي الوزاني قال لي راه كيبان لي راك وفقت في هذا الملصق، دابا غادي نصيفطوه للرباط ونشوفوا شنو اللي. وبالفعل تصيفط للرباط واعتمدته الوزاره كملصق لهذه المناظره الوطنيه المسرح الاحترافي. من بعد منها غادي نشارك في معارض جماعيه وتبقى كاينه الى غادي نتخرج. ملي غادي نتخرج غادي يكون البورتري ديال التخرج ديالي غادي يكون هو بورتري ديال سيدة الطرب العربي ام كلثوم. كان الميتراج ديالو كبير، صوته كبير، كان فيه تقريبا مترو و20 على تقريبا 90 اعتقد. هذا المهم كبير، جا الوجه كبير وهذا. فشافوه الاساتذه واحد العدد منهم قالوا لي ودي خليه هنا، ولكن انا ما قدرتش لان بذلت فيه واحد المجهود كبير، فما قدرتش نخليه في المعهد. هادشي اللي عطى الله. تخرجت من المعهد اختصاص فن الديكور والجرافيزم. من بعد ما غادي نتخرج غادي نرجع للرباط، لكن غادي نرجع شي شويه قبل من داكشي. غادي نرجع بكم لان في واحد اللحظات اللي هي مؤثره جدا في حياتي، لما غادي نطلع لتطوان نقرا غادي ننجح في الامتحان، لكن لما غادي نلتحق ماشي سهل باش تقرا في تطوان. يومها كان 1989 ما كانوش عندي الفلوس كافيين، يعني باش نقول مثلا نقول لكم راه غادي نمشي غادي نكري اوتيل او لا غادي نكري دار او لا هذا. الحقيقه هي هذه، ما كانوش الفلوس متوفرين لدي، وحتى اللي زعما الفلوس اللي تعطاو لي ماشي ديال باش نضرب حتى 15 يوم يمكن ولا تقريبا هكايا. ف قلبت على الكرا، كنقلب على الكرا بعدا تطوان كان يومها صعب باش تلقى دار للكرا، صعيب حتى بيت ما تلقاش. قلبت ما كنلقى حتى شي حاجه. فواحد العدد الاصدقاء ديالي التحقوا بالمدرسه الداخليه ديال خديجه ام المؤمنين بتطوان، التحقوا بها. انا ملي غادي نبغي نزعم وندخل غادي يبان ليا
داك الشيء شي شويه كاين الظلام، شي شويه ديال الروائح ماشي هي هذيك، بان لي النظام ماشي نظام. يومها ما عجبنيش الحال. فشنو اللي غادي يوقع ليه هو انني غادي نبدا نعس في الشارع، غادي نعس في الشارع. هادشي اللي عطا الله. آم، آه، واحد الفنان اللي تا هو درس معايا، دوز معايا واحد الليله واحد النوبه في الشارع، لكن كان البرد القارس، ف لا داعي لذكر الاسم ديالو، اعزه واقدره كثيرا، صديق عزيز. نعس معايا واحد الليله، نعس غير واحد الليله معايا، فكان البرد القارس، يعني حس ببرد، درجات البروده كبيره، فما قدرش يواكب داك البرد وهذا، وتيقول لي خاي بن عبد الله انا راه ما نقدرش، انا غادي نمشي بحالتي، انا راه صافي نسامح في كل شيء، ما نقدرش. قلت له دابا انت جيتي غير ليله وحده دوزتيها كتقول لي هاكا انت اللي تهز لي المعنويات، حتى تزيد تهبط لي المعنويات. وبقينا كنضحكوا. في الغدا غادي يلتحق هو بالداخلي ديال هذه المؤسسه اللي قلت ديال خديجه ام المؤمنين، وخلاص انا غادي نبقى مده كنعس في الدروج كل نوبه. المهم تطوان كنعرفها دابا بدروجها بالازقه ديالها، بالمدينه القديمه ديالها، بكل شيء ديالها.